ولاية كاليفورنيا ما بياكلوا ماكدونالد، بياكلوا In-N-Out. دائما بيستخدموا الاحمر، غالبية البراندات الامريكية لازم الاحمر بالاكل. شوفوا، مو دعاية يا جماعة، هن جابوا لي اياها ضيفوني اياها. طبعا ال brand تأسس بالعام 1948، اليوم تخيلوا عندهم اكثر من 400 فرع بثمان ولايات امريكية. مخلل. تخيلوا يا جماعة 4 برجر، طبعا ما شاء الله كمية اللحمة فيها كبيرة، مع 2 double، إيه، مع 2 عصير مع بطاطا، بس البطاطا باينتها ما كثير، ما بعرف. حلوة. هي بطاطا هي طبيعية ترى. سعرها هدول كلهم سعرهم 38 دولار ونص، يعني مش رخيص ومش غالي، يعني لانه امريكا، انت بتحكي عن امريكا. بس اللي بيميزهم، تخيلوا هذا من المطاعم اللي ما بياخذوا tip. بامريكا ال tip اساسية مثل مبلغ الوجبة، ما في، لازم تدفع tip. Yeah, thank you, thank you, thank you so much, thank you. اعطانا اياها ال sticker، sticker المطعم. هذا كانه اول فرع لهم. هلا حنجرب الطعم، بعدين مرتب ما شاء الله، احسن بكثير، رهيب. انها امريكا.